سلام الله عليكم، مرحبا بكم. وصفتنا لنهار اليوم قلوب الشوكولا. عندنا 50 حبة كابريس نحطوها على نار هادية حتى تذوب لنا تماما. نار هادية لازم باش ما تتحرقش الكابريس تاعنا. بعد ما تذوب هاد الكابريس راح نضيفوا عليها علبة كاملة تاع شوكولا سوداء. انا استعملت Ambassadeur noir 100 غرام. نخليوها هي تاني تذوب مع الكابريس تاعنا. عسوها مليح مليح مع التقليب تحريك باش ما تتحرقناش. بعدها راح نضيفوا ملعقتين من المارغرين، نخليوهم يذوبوا هما تاني معاها. بعدها راح نضيفوا نصف كاس حليب ونخليوهم على النار دائما. بعد ما يذوب لنا هاد الخليط كامل ونكونوا حنا حضرنا الكاوكاو تاعنا، حمصناه مليح ورحيناه، ما نديروهش غبرة، نخلوه شوية حبحب هكاك، ونبداو نضيفوا للخليط تاعنا حتى تتكون معانا كلي عجينه. هي في الاول ما راحش تكون عجينه، حنا نخلوها ترتاح باش هذاك الكاوكاو يشرب لنا هذيك الشوكولا والكاكاو كامل. نخلوها مده نصف ساعة باش نقدروا نخدموها في ال moule ديالنا. انا كنت راح نستعمل شوكولا بيضاء باش نغلفها. بعد ما حطيت الشوكولا البيضاء فزدت لي على النار، ما حبتش تذوب، عوضتها بوسمو بشوكولا الحليب. هنا كيما راكم تشوفوا فيها هنايا راهي مازالها ما حكمتش روحها مليح. راح نغطيها ونخليها تنشف، هذاك الكاوكاو يشرب كامل هذاك الخليط. نروح نشكل القلوب تاعي ونحطهم في ال congélateur يذوبوا، كيفاش نقولوا، يتجمدوا تماما باش غير نخرجهم نقلاصيهم وينشفوا تمتم. هام ليك واجدين القلوب تاعي، نروح نقلاصيهم كما قلت لكم. انا هنا بعد ما استعملت الشوكولا البيضاء وما نجحتليش عوضتها بشوكولا بالحليب. هاد الوصفة كنت حضرتها الاسبوع لوستي، بالبركة عليها ان شاء الله. ربي ان شاء الله يكبروا في طاعته، ان شاء الله يكون من البرين من الوالدين. هذه هي وصفتنا لليوم. هاوليك الديكور عبارة عن biberon بالازرق والابيض. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذه الوصفة، ونعاود نقول مبروك عليك اعتدال حبيبتي، وان شاء الله العقوبة.